السلام عليكم خاوتي، صحة فطوركم، صحة رمضانكم. سمحونا على كل حال كاش ما قسنا انسان في كلام ولا حاجة، ولكن هذا هو الواقع خاوتي. انسان هذا اللي يدير ذا الشيء خاوتي، ما الله غالب، حزت في قلبه، يدير في باله باللي حاجة ما يتعلمش وما يخليش الناس تتعلم. هذه ما يسرح ما يعطي عصا، ولا كما قالوا الناس بكري، كاين اللي يعوم ويعس القش، وكاين اللي يعس القش وما يعومش، وكاين اللي ما يعوم ما يعس القش. هذا واحد منهم خاوتي. المهم الله يهدينا على كل حال، وحنا باذن الله ماضيين في طريقه تاعنا للتعلم ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله باذن الله. Bon، كاين هذا المقنين الاول تاع خونا اللي قلنا الله يا خوك، تاع خونا محمد تاع الخريش. على كل حال دوك شنو نديروه، هاوليكم. Bon، في l'harmonie والله غير خرج مليح par rapport في على ميلي، نقولوا التسجيله هذيك تسجيله وتسجيله تاع ميلي، وكم شايفين ال chant تاعها كيفاش داير الخريشه، ماشي صافي مليح، ولكن la race تاع الفرخ هذا الله يبارك، الله غالب خسرته الجيو هذيك الزاق. على كل حال فما جاي يدير الشخرة الله اعلم، دار الزاق normalement. الله يبارك، برد شاب هذا المالية تاع البرد، الله يبارك. تيباغرات تيباغرات تيبرد، شابة البرد ما شاء الله، تعجبني بزاف، ديال ال charme تاعها هايل. مريتو مازال ما ترخمش مليح في l'harmonie. الله يبارك، برد شابة بزاف، نعطيلو 7 على 10 البرد هذه صراحة. وانتم شوفوا شحال طولو خاوتي، انتم كيما يظهر لكم. Bon، هذا المقنين اليوم راح نقيموه لك بربي. و l'harmonie مازال يتسقم خاوتي، ما تحكموش عليه دروك، هذا جا تاع العام، يعني يقومون الخدمة تاعو كيفاش جابها. شوف جابها بطريقة شغل تاع خلا، تاع خلا، والله يبارك. الله يبارك، la chèvre شابة خاوتي صراحة، la chèvre شابة مليحة فيها تنحنيح. مليحة la taille واطي شابة الله يبارك. Malgré tout مازال ما ردخش مليح، بصح شابة la taille واطي مليحة، ما فيهاش كيما نقولوا la fausse، ما غلقها مليح. مليحة كون جاي فيني الخدمة هذه تالية. Bon، نبغي كي يدير مقيل la sortie يحبس بها وحدها مليح. نجيو شوية هذا، شوف هاوليك. شوية la montée هذيك شوية عيانه، كيا بالطوطه وبالطوروجي، بصح مع تالي تجيو هذاك عيان تاع ال patte هذا، يعني les finitions تاع الجيو هردو. نقول لكم علاش خاوتي les finitions هذو ما خرجوش شابين، parce que ميلي يرفد على ميلي، والميلي سخون، والمقنين بالسيف كي يكون يرفد على حاجة سخونة يكرازي، ها هو المشكل. الله يبارك ما شاء الله، كلوشات شابه ورايحه الله كاستانيات، ما شاء الله ما شاء الله. بي باردة. هذه ماشي البرد خاوتي، هي عباك شوف عنده la montée وعنده الجيو وعنده الزاك هذاك، هادو الامور هما اللي خسروه والله، غير هما الامور اللي خسروه. هذه خاوتي ماشي البرد، ما تغلطوش، هذه كيكيه شوية ناقصه، طاو شباب مليح مليح على كل. المهم خاوتي هذا واش فيها المقينه، واش بعث لنا واش نقول لكم. نتوما درك نتوما عطونا اليوم شحال تطولوا، parce que مازال ما قرينش بربي نعاودو نديروه باذن الله، نشوفوا شحال تقيمونا نتوما خاوتي، وعطوا كيما نقولوا انتقاد مليح، اراء تاعكم مليح، قال كذا ليا كذا، شوية العربي خويا، شوية الجيو تاعو كذا، شوية الخدمة هذيك لا لا منا نعطي كذا على 10، نعطي كذا على 10، راكم فاهمين خاوتي. وحنا من بعد نشوفوا واش نعطولو خاوتي، كل واحد يمد النقطة تاعو. نبغي اي انسان يشارك خاوتي، وما تبخسوش صوالح الناس، هذا واش كاين، باش الانسان ما ناذوش الناس، parce que هذا المقاين تاع انسان، وهذا الانسان خونا ويحس كيما نحسونا خاوتي، كيما حنا نبغوا رواحنا حاجة مليحة هو كذلك، وننصحوه قالوا دي المرة الجاية كيف واش دير واش كذا، كاش واحد يبغي يعطينا نصيحة في التلقام يفيدنا، هذا هو الصح. نتعاونوا خاوتي، نعاونوا خونا على الشيطان، ما نعاونوش الشيطان على خونا، هذا هو الصح خاوتي. هكا احبابنا. المهم واش نقول لكم، برات فاريو وبقى البوني مزوج نتوما نبوريساكم، كاين بزاف، كاين برات فاريو، كاين برات فاريو، وبقى الزوج يا خوتي. انا غير نستنى، باش تقولوا لي البونيمو هذاك، فكركم به ولا راكم حاصينو؟ ان شاء الله تكونوا شفيتوا عليه، هذا واش كاين. المهم خوتي واش نقول لكم، بوي لوغ ريسيت، والسلام عليكم ورحمة الله، وصحة سحوركم.